احتساب الأصوات بالقانون الجديد بيتم على مرحلتين. أولاً احتساب عدد المقاعد اللي بتحصل عليها كل لايحة، وتانياً تحديد الناجحين بهالمقعد بكل لايحة. هالفيديو رح يفرجيكم كيف بتتم العملية، ورح ناخد دايرة بعبدة كمثل. القانون الجديد بخصص لدايرة بعبدة 6 نواب، 3 موارنة، 2 شيعة، ونايب درزة. بدايرة بعبدة في حوالي 165 ألف منتخب، لنفترض صوت منهم 92 ألف مثل ما صار بدورات سابقة. بهيدي الحالة الحاصل الانتخابي بيكون 92 ألف قسمة 6، يعني حوالي 15 ألف. افترضوا في 3 لوائح نازلة بالقضاء. لايحة ألف حصلت على 50 ألف صوت، لايحة ب حصلت على 30 ألف، ولايحة جيم على 12 ألف. هالشي بيعني إنه اللايحة ألف وب اللي قدروا يتخطوا الحاصل الانتخابي نجحوا، بس اللايحة جيم فشلت. بعد خروج لايحة جيم من المنافسة بيتم إعادة احتساب الحاصل الانتخابي عن جديد. هالمرة الحاصل بيكون عدد مقترعي اللوائح الناجحة فقط قسمة عدد النواب. نرجع بنستخدم هذا الحاصل لنحدد عدد المقاعد اللي بتحصل عليها كل لايحة ناجحة، فبنقسم عدد الأصوات اللي حصلت عليها اللايحة على الحاصل الجديد. بهالمثل لايحة ألف بتحصل على 3.75 ولايحة ب على 2.25. يعني من الست مقاعد بقضاء بعبدة 3 مقاعد بيرجعوا للايحة ألف ومقعدين للايحة ب، بيضل في المقعد السادس. بما أنه كسر اللايحة ألف 0.75 أكبر من كسر اللايحة ب 0.25، بتحصل اللايحة ألف على المقعد الباقي، وبيكون مجموع لايحة ألف صف 4 مقاعد ولايحة ب مقعدين. من بعد احتساب عدد المقاعد لكل لايحة صار وقت نحدد المرشحين يلي نجحوا. هون بيجي دور الصوت التفضيلي وبتتعقد الأمور شوي. خلونا نفسر شغلتين. أولاً معظم الدوائر الانتخابية بتضم عدة أقضية، والمنتخب لازم يعطي صوته التفضيلي لحدا من المرشحين يلي من قضائه فقط، ومش لحيلا مرشح من الدائرة. وتانياً الملفت انه حصول المرشح على نسبة عالية من الأصوات التفضيلية ما بتضمن بالضرورة انه يحصل على مقعد. افتراضاً هيك كان توزيع الأصوات بمثلنا ببعبدة. نسبة الأصوات التفضيلية لكل مرشح تنحسب من خلال قسمة مجموع الأصوات التفضيلية اللي حصل عليها على مجموع الأصوات التفضيلية بالقضاء كله، وبعدين مرتب المرشحين من كافة اللوائح والأقضية من أعلى إلى أدنى نسبة أصوات تفضيلية، وأخيراً بيصير فينا نحدد الرابحين بداية من راس الترتيب. فأول مقعد راح للمرشح المرونة من اللايحة ألف، تاني مقعد طلع لتاني مرشح مرونة من اللايحة ألف، أما تالت مقعد راح لأول مرشح شيعي من اللايحة ألف، وبالمرتبة الرابعة ثالث مرشح مارونة من اللايحة ألف بيربح المقعد. وبهالتعيين بتكون اكتملت كل المقاعد يلي ضامنتهم اللايحة ألف، وحددنا كل المقاعد المارونية بالقضاء. بضل في المقعد الشيعي والمقعد الدرزي للتعيين. نرجع على التصنيف. فالمرشح الشيعي الأول من اللايحة ب بيربح المقعد الشيعي الأخير، مما يعني أنه آخر مقعد بيروح فوراً للمرشح الدرزي من اللايحة ب، على الرغم من حصوله على أقل أصوات تفضيلية من المرشح الدرزي على اللايحة ألف. فمثل ما فيكن تشوفوا بيسمح القانون النسبي الجديد للمفاجآت، وبيفتح مجال لتمثيل الأقليات السياسية رغم حجمها الانتخابي. لتعرفوا أكثر عن الانتخابات تابعونا على ميجافون.